بكاس زيت وبكاس حليب نصنع crème fraîche. اروح نعطيك la recette. تبع la vidéo étape par étape باش تنجح لك 100%. اذا عجبتك دير abonner. جيبو كاس كيما هذا باش نديرو به العبر. ديرو كاس غير ربع تاع حليب وكاس زيت. زيد شوية زيت وخلط بلا ما تزعط. ونقعدو مثبتين ال mixeur كيما هكا، ما نحركوش حتى يتخلطوا المكونات. دروك نبدا نحرك في ال mixeur، ندير رشه ملح وجوج حبات فرماج، تقدروا ديروا fondu. نزيدو نضربوه حتى تعطينا هذا القوام. هكا راهي واجدة خيله وعاقده. واللي سيها يرد علينا في التعليقات وديروا abonner. بصحتكم.